البنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. جمعه مباركة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم نهاري كيفاش كيدوز. اليوم غادي يجيونا شي ضياف العائله، الله يجيبهم على خير وبخير. كنوجدوا البقوله، غندير اليوم غادي نوجد العشاء. درت هنايا البقوله، دابا راني كنقطع فيها. الكسكسو ديالنا راه كيوجد، ان شاء الله نتغداو به عاد باش نوضو ان شاء الله نوجدوا العشاء. العشاء غادي ندير كشليضه، غندير البقوله مشرمله ان شاء الله. دابا كنقطع فيها وغنديرها تفور على الكسكاس. وغنشارك معكم شنو غندير حاجة بحاجة. على ما نكمل التقطاع ديالي البقوله ونكمل معاكم. هنا اختي الكسكسو ديالي كيطيب، الخضيره ديالي كطيب. هنايا درنا صراحة الدجاج، ودرت خالتي واحد الرجيله ديال اللحم، واحد الطريف ديال اللحم، غلطت البنات، واحد الطريف ديال اللحم هنا كيطيب. ودرت معاه حتى الزبيب وبصيله، سديت عليه باش يطيب دغيا. هنا عندي كسكسو ديالي فار جوج تفويرات، خصني غير التفويره الثالثة. هذه هي الغديوه ديالي البنات. غادي نمشي نقطع، نكمل تقطع البقوله ديالي، ومن بعد نجي ان شاء الله خالتي نصلا. ديك الساعة غادي نتغداو ونكملوا النهار ديالنا كيفاش كيدوز. عندنا شوية حنا معطلين مع اليوم عطله، وكنخدموا شوية على راحتنا، فقنا بشوية علينا. دابا غنمشي نكمل البقوله ديالي ونقول لكم شنو ونكملوا شنو غنديروا ان شاء الله. ها نتوما البنات، سريت البقوله ديالي دابا تقطع، غادي نخليها من بعد ما يفور لي كسكسو نحيدو، نولي ندير بقولتي تفور. هنا البنات جمعت الصالونات ديالي. هنايا الصالون هذا شوية كان عندي مرون، دوزت له، جمعت له قضيت المخدات. دابا غندوز aspirateur ونرجع معكم البنات. حتى ال séjour عندي شوية مرون، غنمسح الطبيله ديالي وغادي نقاد المخدات وندوز l'aspirateur. صافي البنات، جمعت ال séjour ديالي. دابا غنمشي نشوف كسكسو ديالي واش وجد. هنا كسكسو ديالي صافي فارت الفوره الثالثة. هنا انا صراحة الله كندير له هكا، هو كيبان راه فار، ولكن باش كنتاكد كندير له هكا، ملي كيعطي واحد الصوت كيبان راه فار 100%. غادي نحيدو نديرو في الكسيعه ديالي. هنا الزبيب عسلتو، هذا درتو حتى لاخر لحظة، قلت انا كيعجبني قلت راه نديرو. دابا نحيد الكسكسو ديالي. دابا من بعد ما طفيت البنات على الكسكسو ديالي، هنايا شتا تبارك الله طاحت ما شاء الله غزاله، حتى الارض كتبان روات، الحمد لله عليها. ايوا نتسناو خالتي تجي من الجامع، مازال ما سالات الجمعة ان شاء الله باش نحطو الكسكسو ديالنا. ديالنا بقوله وزويتنات وسلطة عادية. والخبيز ديالنا. هنا خلاص خالتي درت لنا الدجاج مدغمر واللويزات والزيتون والبيض مسلوق. وهنايا اللويزات كتحطهم في الطبسيل اللي بغاة كياخذ باش ما كيتيدمش، ياك خالتي؟ وعطاك الله الصحة.